سمحوا لي، ما قدرتش نتكلم، نعرف كلمات، ما قدرتش نتكلم بالامازيغيه، ولكن القلب والضمير الجزائري، كل قلب جزائري عنده une portion d'amazighité فيه، ولو جاهلها، ولو جاهلها، لان en fin de compte on est tous amazighs. En fin de compte on est tous amazighs. ما كاين الامازيغ عارفين رواحهم وكاين الامازيغ ما مش عارفين رواحهم، هذا ما كان. بصح التاريخ ان شاء الله يسمح لنا، التاريخ اللي خلانا وصلنا لهذه، ان شاء الله هو يعيد البناء نتاع الفرد الجزائري ان شاء الله كما كان عليه في الاصل. 2 millions، قداش؟ 2 millions 400 mille، 2 millions 400 mille années. اخي ظهر l'origine تاع l'humanité، الحمد لله راه عندنا، ما كان حتى واحد اقدم من اللي لقاوه عندنا. هو راهو بوينا، ما دام لقاوه مدفون في ارضنا راهو بوينا. هذا هو واش قلتم، بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مشاهدينا الكرام، كان هذا رئيس السلطة الوطنية.